So we are talking about straight lines, vertical straight lines. هودي أنا إمتى بستعملهم؟ when I want to find vertical أو horizontal، يعني أحسن بغلط بالvertical asymptote horizontal asymptote. okay. فبكتب x equal 1 x equal 2 مثلا هو بيكون vertical. okay. x equal 0. من هو x equal 0؟ x equal 0 هو y axis نفسه. okay. طيب if I want to draw a straight line horizontal بيكون الإيكويشن تبعه y equal something، يعني y equal number، y equal 1 y equal -2 مثلا. اوكي طيب مين ال y equal 0 قبل ما ارسمه؟ مين بيقول لي مين هو ال y equal 0 here؟ X axis. X axis exactly. So y equal 0 is the x axis و x equal 0 هو ال y axis، هن بعكس بعض. اوكي شايفين هيدي equation 4 هون، هيدا ال y axis. فاذا x equal 0 x equal anything بيكونوا vertical، او the straight lines بيكونوا vertical، وهول straight lines بيكونوا horizontal. شايفينهم؟ اوكي طيب اذا انا بدي اعمل now let me draw a function يعني مثلا 1 over x plus 1 اوكي plus 2 مثلا. اوكي هيدا function طلعوا لي كلكم فيه. this is a function. اوكي طيب سنتيا بدي اسال by term. ماشي. what's the limit of this function as x tends to minus infinity؟ The limit لما الاكس tends to minus infinity، يعني لما الاكس تروح على minus infinity، يعني هون لو انا عم بروح الفانكشن طلعوا لي بالفانكشن وين كان؟ -2 وراح للماينس 10 هم. لا الاكس عم بتروح على minus infinity، يعني ها ليك شو كل ما الاكس تكبر كل ما الاكس تروح على minus infinity. لو انا عم بقرب الفانكشن طلعي لي فيه كان صار هير صار هير صار هير صار هير. الفانكشن عم يعمل انكريز يا استاذ. 2 صح. ايه فاذا هو الفانكشن عم بقرب على 2. اوكي هلا اذا بدنا نكون more strict يعني دقيقين اكثر، هو صح عم بقرب على 2. اوكي بس عم بقرب على 2 ماينس، يعني انا بالانسر تبعي بدي يكون 2 وفوقها ماينس. كيف يعني 2 فوقها ماينس؟ يعني هو صح عم بقرب على 2 ولكن من جهة تحت، يعني هو بعده تحت ال 2. فاذا انا بكتب هون 2 ماينس. اوكي طيب what's the limit of the function as x tends to plus infinity؟ مهدي؟ استاذ بس قبل ما yes. فهمت كيف يعني 2 ماينس، انه شو ما هو عم يضرب بالتو؟ ايه لا هو ما بيدقر بالتو، هو عم بيقرب على التو بس ما عم يدقر فيها. يعني 2 بس ماينس ضروري يعني اقل من 2 مش يس ماينس. اقل من 2 بشوي exactly that's it. اوكي اوكي ماشي. طيب هلا كل ضروري الاحوال نكتب بشرح الماينس والبلس. الاكسرسايز. طيب ماشي. مين اللي اجوا هلا بس يا شباب؟ محمد حسان هلا جيت. يلا اوكي. والله بالجبل قاعد يا استاذ. What is the limit of the function as x tends to plus infinity؟ بنذكروا شوي للفانكشن لحتى تشوفوه. What's the limit of the function as x tends to plus infinity؟ to plus infinity يعني من هون، يعني 4 6 10 8 10 12 and so on. لوين عم بقرب الفانكشن؟ طلعوا لي فيها. شايفينه؟ هيدا الفانكشن كان here كمان على 2 صار here صار here صار here وكل ما نروح عم بقرب. لوين عم استاذ بقرب؟ محمد حسان ما عم بتفوتوا على الحصه. بلا اوكي طيب وين صار؟ 2 وين بلس صار؟ على 2، يعني كل ما الاكس tends to plus infinity الفانكشن لوين عم بقرب؟ عم بقرب على 2. وبنكتب كمان بالانسر مش بس 2 بلس. شو يعني؟ يعني فوق ال 2 بشوي. اوكي استاذ الفوت ندى كثير. يحكوا معي. ندى وحسان. طيب اوكي just wait. I'll enable the
ماذا كانت معنا؟ رجعت طلعت وفاتت. يلا رين فاتت معنا. أستاذ Rain. Okay. Yeah. Any question about this idea? Any question? بدي أسأل فيه أستاذ. شو عندك أسئلة هون؟ Here. لما تكون الإكس نيجاتيف الواي increase، ولما تكون بوزيتيف الواي decrease. كيف يعني قصدك لما تكون الأكس شو نيجاتيف؟ إيه. الواي increase صح؟ هذه ما خصهم باللسن تبعنا، هيدا فانكشن. قصدك بهيدا الفانكشن يعني بالتحديد؟ جنرال. هلا بهيدا الفانكشن كل ما الاكس تروح على ماينس انفينيتي الفانكشن عم بقرب على 2، بس 2 من جهه تحت يعني 2 ماينس. كل ما الاكس تروح على بلس انفينيتي الاكس الفانكشن عم بقرب على 2 وعلى 2 بلس يعني فوق ال 2 بشوي. هيك قصدي. ايه اوكي. هيك قصدك. طيب تمام هلا فهمتك. طيب هلا هون اذا بتلاحظوا كمان انه انا في عندي طيب a question. What do we call the straight line y equal to? y equal to مش نحن قلنا last time انه انا في عندي something called أستاذ السكرين عندي سوداء. yes شو السكرين عندي سوداء مش مبين. مين عم يحكي؟ محمد؟ أستاذ قم من الانترنت هلا مش الحال. بدك اطلع ارجع فوت عادي، اطلع ارجع فوت. طيب نحن last time we talked about horizontal asymptote. في شيء اسمه horizontal asymptote. اوكي اللي كتبوا الليكتشر اللي عملوا لها سمري اكيد مرقت معهم انه عم يكتبوها انه انا في شيء اسمه horizontal asymptote. شو هو هيدا الاسمبتوت؟ يعني لما اذا as x tends to infinity طلع نمبر بكون horizontal asymptote. هلا كيف بعرفها جرافيكالي انا؟ كيف بعرفها جرافيكالي؟ لما الاكس تروح على ماينس انفينيتي لوين الفانكشن عم بقرب على 2. اوكي يعني y equal to هيدا straight line y equal to هو horizontal asymptote. اوكي هلا بالاكسرسايزز رح تمرق معنا، هرجع اشرحها مره ثانيه. هذا اسمه horizontal asymptote. اوكي طيب as x tends to plus infinity اوكي the function comes closer to 2. كمان بنكتب y equal to هو horizontal asymptote. طيب جوال I want to ask you a question. What is the limit of the function as x tends جوال معانا؟ طيب هاني؟ يا أستاذ يس ملاحظين هون انه في عندي على minus 1 اوكي على minus 1 and before يعني قبل ال minus 1 وين رايح الفانكشن؟ It's going down. check. minus 1 بعد ال minus 1 لوين عم بيروح الفانكشن؟ up. طيب نحن شو بنسميها لل minus 1 and before؟ شو بنكتبها؟ minus 1 وفوقها شو؟ minus exactly. طيب what's the limit of the function f of x as x tends to minus 1 minus يعني لما الاكس تروح على minus 1 minus يعني قبل ال minus 1 وين عم بيروح الفانكشن؟ طلع فيه لتحت صح؟ للماينس انفينيتي. الماينس انفينيتي. طيب وعلى minus 1 بلس لوين عم بيروح الفانكشن؟ على البلس انفينيتي. على البلس انفينيتي. minus 1 بلس يعني I mean here هون. اوكي هيدي minus 1 minus 1 بلس يعني بعدها بشوي. لوين عم بيروح الفانكشن شايفين؟ على بلس انفينيتي. ماشي؟ طيب بما انه رايح على بلس انفينيتي طيب شو بنسميه هيدا ستريت لاين x equal minus 1؟ الفيرتيكال اسمتوت. exactly هيدا بنسميه vertical asymptote.
فأنا هون في عندي اثنين asymptotes، واحد horizontal يلي هو y equal 2 والثاني vertical يلي هو هيدا ال y equal 2 والثاني vertical يلي هو y equal x equal negative 1. اوكي طيب let's go and solve exercises. بس نحل exercises I think مش I think I'm sure إنه راح نفهم أكثر. طيب this is the worksheet. Let's start solving some exercises. Maybe مش راح نحلها كلها today. اوكي راح نحل some exercises، راح اترك لكم الباقي as homework for the next time. اوكي yeah. Look at this. شايفينها كلكم الورك sheet؟ شايفين exercise number 1؟ طيب consider the function f over the interval minus infinity minus 2 union minus 2 2 union 2 plus infinity. طيب أول شيء let's discuss this. What do you mean by the domain of definition? Domain of definition where the function is defined. check. طيب. إذا بتلاحظوا هي على الفانكشن، هيدي رسمة الفانكشن كلير لإلكم صح؟ واضحة؟ طيب هون في عندي minus 2 وهون في عندي 2. Okay? If you observe the function here, the function فيه three parts وهودي 3 parts منفصلين عن بعض. اوكي هيدي رح ناخذها later. بس هون انتم بتلاحظوا انه في 3 parts. هيدا part جاي نازل هيك. اوكي من بعد الماينس 2 جاي زي حرف اليو، ومن بعد ال 2 جاي from here to here. يعني it's going like that. طيب اوكي هيدي معناتها the domain of definition، يعني هو عنده domain of definition هيدي. Okay, it's defined only here. It's not defined on negative 2. يعني هلا ما في أنا أقول لك what's the image of minus 2 لأنه minus 2 opened. It's not included in the domain. هيدا معناتها يعني. طيب and its representative curve C. هيدا هو الكيرف C يلي هو 3 pieces اللي حكينا عنهم in an orthonormal system OIJ. اوكي هيدا اسمه orthonormal system نختيمه كثير. shown below. Anyway نحن بهمنا رسمة الفانكشن. هيدا الاكس اكسس وهيدا الواي اكسس اكيد، وهيدا الفانكشن قدامنا شايفينه 3 pieces. هلا هو بصير يسألني عن كل وحدة what is the limit of f of x as x tends to minus infinity. اوكي فإذا راح نبلش من هون. as x tends to minus infinity let me start by turn. مهدي جاوب، هاني جاوب، تالا. يس تالا تفضل. يس as it معي؟ tends to huh? يلا. What's the limit of the function as x tends to minus infinity؟ يعني لما الاكس تروح على minus infinity لوين عم بيقرب الفانكشن؟ هيدا الفانكشن شايفينه لوين عم بيقرب؟ على الزيرو إنه على الأكس الزيرو. أكسس. exactly على الزيرو. طيب زيرو ماينس ولا زيرو بلس؟ زيرو ماينس. ليه زيرو ماينس؟ لأن تحت الأكس. exactly دي زيرو ماينس. ليه؟ لأنه تحت الأكس أكسس. اوكي زيرو ماينس. شو يعني زيرو ماينس؟ يعني قبل الزيرو بشوي. اوكي yes. طيب ريما limit of f of x as x tends to minus 2 minus 2 minus. yes ريما بلحظ. yes what's the limit of f of x as x tends to minus 2 minus. هلا minus 2 هون here. طيب minus 2 minus يعني قبل الماينس 2 بشوي. يعني وين؟ يعني from here. اوكي لوين عم بروح الفانكشن؟ لاحظتوها شفتوها انتم كلكم؟ خلينا نكتبها بالازرق. هيدي minus 2. اوكي هيدي minus 2. minus 2 minus يعني from here من هون قبل الماينس 2 بشوي. لوين عم بروح الفانكشن قبل الماينس 2 بشوي؟ يس هيدي minus 2.
قبل الماينس 2 بشوي، وين رايح الفانكشن؟ طلعي فيه، عم ينزل صح؟ يعني كل ما الاكس تقرب على ماينس 2 ماينس، لو انا عم بروح الفانكشن، هلا هيدي حكينا عنها لاست تايم، انا لما اقول ماينس 2 ماينس يعني from when؟ from left of minus 2، هيدي الماينس 2 left of minus 2 from here، الفانكشن كان هون، قربت صارت هون، قربت صارت تحت، يعني كل ما يقرب الفانكشن، كل ما تقرب الاكس على ماينس 2، لوين عم ينزل الفانكشن؟ لوين؟ على ماينس انفينيتي. فنحن لحتى نعرفها بطريقه فيري ايزي، انا شو بعمل على الجراف؟ بعمل هيك، ليكوا كيف ماينس 2 ماينس يعني هير، اوكي هون بشوف الفانكشن وين؟ تحت، يعني ما في له حدود، عم ينزل without bound so it's minus infinity. اوكي فهمتيها هلا يا ريما؟ مش الحال؟ ولا بسألك سؤال ثاني بعد؟ طيب جاوبي لنا سي يلا. limit f of x as x tends to minus 2 plus. وين ال minus 2 plus؟ هيدي minus 2 صح؟ minus 2 plus يعني from here. لوين رايح الفانكشن؟ فوق. فوق exactly. ها انت شوفي كيف هيدي minus 2 قبل ال minus 2. اوكي هيدي minus 2 plus هون. اوكي بعد ال minus 2 I mean. So opposite plus opposite so it's plus infinity. اوكي فلحتى ما نغلط، minus 2 minus هي قبل ال minus 2 يعني here، وال minus 2 plus هي هون. خليني اكتبهم. هون minus 2 minus here، وهون minus 2 plus. اوكي minus 2 plus يعني بعد ال minus 2، فاذا it is here. اوكي يلا مش الحال؟ نعم. طيب جوال، وعليك يا جوال. هياني good morning. Good morning، كيفك؟ صباح الخير. حكيتك قبل شوي ما رديتش، كيف اختي كبوي ولا كيف؟ شو صار معك؟ كنت عم بنقل من التليفون وعم حطه على اللابتوب. اوكي طيب يلا let's start by part D. يلا حلي لنا part D لنشوف. limit f of x as x tends to 2 minus. 2 minus. طيب وين ال 2؟ This is 2 مش هيك؟ Yes. 2 minus يعني وين بتكون ال 2 minus؟ قبل ولا بعد؟ لا قبل. يعني هون. اوكي so let me write here 2 minus. طب وين رايح الفانكشن على 2 minus؟ تحت؟ هون في شيء تحت هون؟ لا. وين؟ لفوق. لفوق exactly. طيب بما انه طالع لفوق يعني شو بكتب here؟ plus infinity. اوكي يعني الاكس going to 2 minus يعني الاكس coming from here. لما الاكس كانت هون here، لما الاكس قربت صارت فوق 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 فوق، كل ما قرب اكثر كل ما الاكس يكبر اكثر without bound. اوكي عشان هيك بنكتب plus infinity، يعني هو عم يكبر عم يطلع لفوق. اوكي طيب علي؟ يس علي تفضل. بارتي limit لاف of x، فكر منيح قبل ما تجاوب. limit لاف of x as x tends to 2 plus. هيدا الفانكشن قدامك 2 plus. اوكي هيدي 2 2 minus it's here. مام 2 plus هون. انفينيتي لوين عم بيروح الفانكشن لما الاكس عم بتقرب على 2 plus؟ ماينس انفينيتي. minus infinity exactly. Very good. So it's minus infinity. Thank you Ali. You can indeed. ولا استاذ. طيب محمد حسان. limit f of x as x tends to plus infinity. يعني هيدا الفانكشن قدامك. limit لل f of x as x tends to plus infinity. لما الاكس عم تروح على plus infinity.
لوين عم بيروح الفانكشن؟ بس عم تروح على الفايف. 5 أي 5 وين؟ طيب ليك الأكس عم تروح على بلس انفينيتي شو يعني؟ يعني الأكس عم تكبر without bound، يعني الأكس كانت هون صارت هون صارت هون، عم تكبر without bound. أوكي؟ لوين عم بيروح الفانكشن؟ كل ما الأكس تقرب على بلس، يعني كل ما الأكس تكبر. as x goes bigger بقرب على الاكس اكس. عم بقرب على الاكس اكسس، يعني ما في اكتب انا هون يعني استاذ هي بلس زيرو، زيرو بلس زيرو. هلا هو زيرو، بس زيرو بلس ولا زيرو ماينس؟ خلينا نشوف. هو زيرو. طيب هيدا زيرو، اوكي. الفانكشن عم بقرب على زيرو، تحت الزيرو ولا فوق الزيرو؟ شوي تحت، من جهة تحت، صح؟ سو ات الزيرو ماينس. فيك ترفع شوي نشوف. تحت الزيرو بشوي. تحت الزيرو بشوي، يعني انا بكتب زيرو ماينس. اوكي؟ يس. طيب برافو. are you writing everything؟ برافو كل سينتيا. شيء؟ Are you writing everything؟ أستاذ Yes. طب إجت من plus infinity كيف بس من minus infinity و plus infinity نفس الشيء؟ يعني just wait. شو قصدك minus infinity plus infinity نفس الشيء؟ يعني مش هي ال plus infinity يعني لا يعني في طلع نفس فرق. الأنسر. ايه بيطلعوا نفس الانسر. ايه بيطلعوا نفس الانسر. ايه ما بيأثر، ما هن اثنيناتهم نفس الشيء، طلعي فيهم. لما الاكس تروح على ماينس انفينيتي هو عم بقرب على زيرو ماينس، ولما الاكس تروح على بلس انفينيتي كمان هو عم بقرب على زيرو ماينس. بس الفرق بيناتهم انه واحدة على ماينس انفينيتي واحدة على بلس انفينيتي، هم ساقبين انه هو نفس الشيء. أوكي. أستاذ هلا زيرو ماينس وبلس هي الأكس أكسس؟ يعني قصدك إنه الماينس تحت والبلس فوق؟ كمان ما فهمت عليك. انه قصدك الواي ايكوال زيرو هو اكس اكسس؟ لا، شو؟ أنت هون قلت إنه زيرو ماينس مش هيك؟ ايه زيرو ماينس يعني تحت الزيرو بشوي. هو هيك قصدي أنا. يس اوكي. طيب هلا اوكي we have answered all this. طيب هو كان قايل لي بالسؤال and write the equations of the asymptotes on each part. بكل part انا بدي اكتب الاسيمبتوتس. يلا let's write the asymptotes. طيب هلا limit as x tends to minus infinity the f of x equals 0 minus. اوكي equals 0 minus. ماشي. لما اللي يكون الليمت على infinity equal number بيكون y equal 0 is a horizontal asymptote. like horizontal asymptote أنا بكتب HA horizontal asymptote at minus infinity. اوكي راح اكتب لكم اياها هون. HA معناتها horizontal asymptote. اوكي asymptote. طيب يلا write everything. عم تكتبوا كلكم صح على الكابي بوك؟ يعني انا بدي كل شيء يكون مكتوب على الكابي بوك، لانه later on بدكم تبعتوا لي كل شيء محطوط عندكم على الكابي بوك. السمري of the lecture مع الاكسرسايز بيكونوا مكتوبين تحت. اوكي انا بعدك ايدي عم تجهز. تكتبهم كلهم على الكابي بوك. اوكي طيب فاذا y equals 0 is a horizontal asymptote. طيب limit f of x as x tends to minus 2 minus 2 plus. اوكي هودي الاثنين شو طلع عندي؟ طلع عندي infinity. فهون بكتب x equal minus 2 is a vertical asymptote. فاهمين كلكم؟ فاهمين شو عم نكتب؟ y equal 0 is a horizontal asymptote
x equal -2 is a vertical asymptote. شايفينه؟ إذا أنا رسمته هيك هيدا straight line بيطلع vertical مثل قبل شوي. طيب هاني يلا قل لي هلا هون what's the equation of the asymptote على هودي الاثنين limit as x tends to 2 minus to 2 plus واحدة طلعت minus infinity واحدة طلعت plus infinity anyway هيدي 2 شو في عندي هون x equal 2 check يعني 2 is a vertical asymptote. إيه ما بنكتب 2 بنكتب x equal 2 is a vertical asymptote هيك بدنا نكتب بالامتحان x equal 2 is a vertical asymptote يعني إذا كتبنا VA بكون منيح خلص vertical asymptote. طيب مين بيقول لي آخر وحدة شو هي الإيكويشن of the asymptote وإذا كان horizontal ولا vertical؟ horizontal. طيب شو الإيكويشن؟ y equals 0 y equals 0 y is a equals 0 horizontal very good asymptote is at a positive horizontal infinity. asymptote at plus Positive infinity. اوكي شفتوا شو الفرق بين الفيرتيكال والهوريزونتال؟ هوريزونتال لازم انا اكتب at minus او at plus infinity. vertical ما بكتب خلص بكتب x equal number هو vertical asymptote وخلص done. اوكي يلا write all of them. I'm waiting for you. Write everything on the copybook. هذا عنده سؤال. Any question? Yes. طيب. No questions, Ustaz. Okay. في حدا بعد ما كتب؟ حدا بعده عم يكتب؟ لأنه I need to go to the next one. طيب. هلا we will not solve بس بدي أقول لكم شو تعملوا ب exercise 2 exercise 3. اوكي؟ طيب لما راح تبعتوا لي انتم الهوم ورك العودة راح تاخذون هوم ورك for the next week يعني ابعتوا لي اياهم بكره وبعد بكره بالويكند. اوكي وانا عم سجل كل واحد عم يبعت كل واحد مش عم يبعت تمام؟ طيب exercise 2 exercise 3 كمان نفس الايديا نفس الشيء اثنيناتهم the same idea. اوكي بس راح اشرح لكم شوي. هون consider the function over the interval minus infinity 1 union 1 plus infinity. يعني هيدا بس 2 parts. انتم بتلاحظوا هون انه domain of definition اوكي عندي هون 2 parts part here and part here. طيب and the representative curve وهيدا هو الكيرف تبعه. Also you will answer here and write everything beside it. Write the equation of the asymptote. يعني مثلا أول واحد what's the limit f of x as x tends to minus infinity. أنت بتكتب الأنسر وبتحط لي حتى equation of the asymptote. أوكي؟ يعني لما الأكس تروح على minus infinity هون مثلا لما الأكس تروح على minus infinity لوين عم بقرب الفانكشن؟ for here بقرب لهون يعني to this number. وانت بدك تكتب لي هون اذا 4 ماينس ولا 4 بلس. فهمتوا كيف الايديا؟ خليني احل بس هيدا البارت. هون مثلا بتصير 4 ماينس. ليه 4 ماينس؟ لانه هو عم بقرب على 4 من تحت ال4 بقرب على 4 ولكن بعده تحتها يعني 4 ماينس. اوكي فبكتب حدا هون شو الايكويشن اوف ذا اسيمبتوت؟ اول شيء هو هوريزونتال او فيرتيكال طلعوا لي فيها هو مبين انه هو horizontal. اذا بكتب y equal 4
is a horizontal asymptote at minus infinity. انتوا لحتى تاخدوا الفول مارك على هيدا البارت لازم تكتبوا هيك. اوكي، ونفس الشيء اللي بعده واللي بعده واللي بعده. بهيدا الاكسرسايز انا في عندي domain of definition اطول شوي، يعني minus infinity minus 1 minus 1 1 1 plus infinity. كمان اذا انتم ملاحظين هون في عندي 3 بارتس، بارت 2 3، والاسئله عم بتكون نفس الشيء كمان. ليميت على minus infinity قد ايه، بس بدي احل اول واحد عشان انتم تعرفوا idea. What's the limit of f(x) as x tends to minus infinity? To minus infinity. طلعوا لي بالفانكشن ها. لما الاكس تروح على minus infinity هيدا الفانكشن، لو انا عم بقرب الفانكشن عم بقرب -2 على -2. هلا دائما نحن عم ناخذ يعني الهول نمبر، يعني ما حدا يقول لي it is والله -2.1، لا. ليه؟ لانه لحد هون هو مبين هيك، بس اذا مشينا اكثر بصير يقرب اكثر على 2. اوكي، فاذا it is here يعني على -2. ماشي، فاذا هيدا -2. طيب -2 ماينس ولا -2 بلس؟ يعني هو من تحت ولا من فوق؟ ماينس من من تحت. تحت، يعني -2 ماينس. طيب شو بنكتب الايكويشن اوف ذا اسمبتوت؟ horizontal او vertical هو اسمبتوت هون؟ horizontal. So y equal at to minus is infinity. a horizontal asymptote. اوكي، مش الحال؟ طيب انا عندي سؤال before we close. حدا اجى اخر شيء وما حطينا له اسمه انه هو اجى؟ استاذ have a nice weekend. فينا نطلع؟ Yes, you may leave و solve the worksheet. اوكي، وبعتوا لي اياهم على الواتساب. ماشي؟ have a لا nice امتى weekend. الورك؟ يلا، باي باي. سلمون. ما يسألها ما اجتش صح؟ محمد علي عيسى نو. رين نو. شمال. يلا باي باي يا جماعة، مع السلامة. محمد حسان اجا ايه وافقكم في الخبر. الى مع اللقاء. مع السلامة يا محمد. يلا. Have a nice weekend. يوسف خليل not here. Okay. Cynthia, you may leave.